جايه لكم النهارده بوصفتين لعلاج البرد والزكام والتخلص من الكحه والبلغم، وخاصه اللي منتشر الايام ديت سواء مع الاطفال او مع الكبار. خلطات طبيعيه كلها من قلب البيت وبالاضافه للادويه، ولكن نتيجه فعاله وسحريه، وانا مجرباها فعلا مع اطفال جايبه نتيجه هايله. اول خلطه عندي هتبقى عباره عن هيبقى عباره عن مستحضر كده مع بعض. هنجيب معلقتين زيت سمسم، معلقتين صغيرين زيت زيتون، هجيب معلقه صغيره زنجبيل مطحون، وهجيب معلقه صغيره معلقتين اتنين من العسل الابيض، ومعلقتين صغيرين طحينه سائله. هنخلط المكونات مع بعضها، وهاخد معلقه صغيره على الريق يوميا ومعلقه قبل النوم. ممنوع لمريض سيوله الدم لان فيها الخلطه دي زنجبيل، فممنوع عليه. تنفع الخلطه ديت للاطفال والكبار، رائعه لان انا اقلل كميه البلغم اللي موجود، وتقلل معايا من وقت الكحه اللي بتضايق الجميع.